نصيحة البزركان، كل بضاعتنا حتكون نصيحة لكم لتشوفوا النوعيات اللي بنجيبها. هلا احسن منشر بالسوق هو هذا المنشر البلاستيك، عندنا منه 3 الوان، بيج وبني وابيض. هيدا حقه 22 دولار، 22 دولار بتاخذوا شغله ضيين لانه نوعية منيحة وبيكون سميك. هلا بدكم شيء ارخص، في عندنا هيدا المنشر، هيدا ب 11 دولار و10 سنت، هيدا ارقى شيء. وفي عنا هيدا المنشر ب 12 دولار و70 سنت، يعني في عنا 11 دولار و10 سنت، 12 دولار و70 سنت و22 دولار. النصيحة انكم تاخذوا منشر بلاستيك لانه النوعية منيحة وضاين. هلا هدول مش انه ما منيح بالمرة، بس انه بدكم تنتبهوا انتم عم بتحطوا فيهم حتى ما تكسروهم، لانه بيجي الحديد تاعهم رقيق. هيدا ارقى شيء، هيدا اسمك، البلاستيك اسمك شيء. اهلا وسهلا فيكم مع نصايح البزركان.